السلام عليكم، اهلا بيكم في فيديو جديد واهلا بيكم في قناتي. لو انتوا جداد بليز اشتركوا في القناه، حطوا لايك للفيديو لو عجبكم، وقولوا رايكم طبعا في الكومنتات تحت. فيديو النهارده هنرسم ونلون على حاجات مختلفه منها الازاز والبلاستيك، فاتمنى الفيديو يعجبكم. اول حاجه هنبدا ان احنا نجهز الاساس اللي هنلون عليه او نرسم عليه. فهنحتاج الجبس الابيض والغرق وميه. طيب هنحتاج ايه كميات؟ هنحتاج من 2.5 ل3 معالق جبس ابيض، معلقتين صغيرين من الغرق، وكمية المية هتبقى على حسب سماكة العجينة اللي احنا عايزين نوصل لها. طيب احنا ليه بنعمل ده؟ علشان الازاز ما بيتلونش عليه بسهولة بألوان المية، او ما بتثبتش عليه بمعنى صح، وكذلك البلاستيك. فاحنا هنعمل زي طبقة اساس كده، وبعد كده هنشتغل عليها تلوين. فهنبدأ ان احنا ندمج فيهم لحد ما يكون عندنا عجينة متماسكة. هنبدأ ان احنا بقى نفرد الشغل ده اما بالفرشة او بالعود الخشبي. انا استخدمت العود الخشبي الاول، وبعد كده استخدمت الفرشة. في الطبقة التانية استخدمت بعد كده العود الخشبي. المهم هنبدأ نفرد بالطريقة دي لحد ما نغطي الكوباية كلها. هنا استخدمت كوباية بلاستيك. الكوباية بلاستيك دي عارفينها، اللي هي الكوبايات العادية اللي بتبقى بتاعت العصاير لو في حفلات وكده، اللي بتبقى شفافة. فهستخدم اول حاجة، حطيت عليها طبقة بالشكل ده. هسيبها تنشف كويس جدا جدا، لان طبعا لو حطيت عليها تاني العجينة المبلولة على العجينة اللي هي لسه منشفتش كويس هتشيلها خالص. فبعد كده بدأت ان انا اجيب كمية واحطهم في حاجة صغيرة. وبعد كده علشان حابة ان انا الونهم، مش عايزة الون العجينة كلها او الكمية كلها اللي عندي، بدأت ان انا الونها بلون احمر فاتح، يعني نقطة صغيرة خالص، بحيث انه يديني لون البامبا الفاتح ده. وطبعا هندمجه كويس لحد ما اللون كله يبقى نفس الدرجة، ودي الدرجة على الورق الابيض. هبدأ ان انا احطها على البرطمان البلاستيك. طبعا هعمل طبقة طبقة بحيث ان الطبقة الاولانية تنشف، وبعد كده اعمل طبقة تانية. مش هتحتاجوا اكتر من طبقتين. هنا بقى استخدمت الفرشة. كان سهل جدا ان انا افرد الفرشة في بداية العجينة، في بداية ان العجينة كانت لسه ناعمة. طبعا لما ممكن العجينة اكيد هتنشف معاكم اللي هي اتبقت، فانتوا بشوية مية تقدروا تدوبوها، بس هتبقى يعني فيها حبيبات شوية صغيرين. المهم سهل جدا، وهنشوف هنحل الحبيبات دي بعد كده. الخطوة اللي بعد كده بدأت ان انا اعمل طبقة كمان بالفرشة. على ما اظن الكوباية البلاستيك اخدت 3 طبقات. ايوه اخدت 3 طبقات. واخر حاجة هنرسم عليها هي ولاعة. جبت اي ولاعة عندنا خلصانة او يعتبر خلصت، فبدأت ان انا الونها بالشكل ده. فبلون طبقة واستنى تنشف، والون بعد كده الطبقة اللي بعديها. الولاعة والكوباية البلاستيك اخدوا 3 طبقات على ما اظن، على ما اتذكر يعني. المهم ده شكل الطبقة التانية من البرطمان البلاستيك. طيب بالنسبة للون، انا كنت حابة يكون اغمق شوية، فقررت بكل سهولة ان انا الونه بالوان مية. طبعا الوان مية تثبت بسهولة، هتنشف بسرعة، وكمان اللون هيظهر. مش هتحتاجوا ان انتوا تعملوا اساس ابيض كمان، لان هو كده كده احنا عندنا اساس. فشايفين الدرجة مختلفة ازاي؟ ولما بحط الفرشة على طول بتظهر عليه. طبعا في فرق كبير. دلوقتي هلون كل البرطمان وهسيبه ينشف كويس جدا قبل ما ارسم عليه. طيب قبل اي خطوة لازم تتأكدوا ان الطبقة يعني الاساسية نشفت، وبعد كده الطبقة اللي بعديها. فلازم تتأكدوا ان الطبقة نشفت كويس جدا عشان تقدروا تشتغلوا كويس عليه. دي شكل الولاعة والكوباية بعد ما حطيت 3 طبقات. دلوقتي بقى هنجيب الجزء ده، والجزء ده اسمه صنفرة او ورق صنفرة. دوت بتجيبوه من عند اي حد بيبيع دهانات للحيطة. المهم هبدأ ان انا اصنفر الولاعة بتاعتي والكوباية عشان يبقى السطح بتاعهم ناعم واقدر ارسم عليه بكل سهولة. هياخد منكم وقت شوية، بس على قد ما يكون ناعم على قد ما يكون الرسم سهل عليه، والتلوين طبعا. وانا ببقى بعمل الكوباية للأسف شلت جزء صغير منها. المهم يعني سهل ان احنا نتغاضى ده، بس طبعا هيحتاج وقت تاني ينشف. هنعمل له طبقة تاني مفيش مشكلة، وهنسيبه ينشف. والحلو ان انا مش هحتاج ان انا الون عليه، فانا عايزاه يكون ابيض، فعادي مفيش مشكلة نقدر نصلح الغلط ده. طيب ده الشكل اللي انا هرسمه على البرطمان، وده الشكل اللي انا هرسمه على الكوباية. طيب بدأت ان انا الغطا بتاع البرطمان طبعا رشيته بسبراي دهبي، ده اسهل حاجة ليه، وكمان مش بيأثر على الفتح والقفل بتاع البرطمان. هنا عملت باترن اللي هو القطة ده، وبدأت ان انا ارسمه بالقلم الرصاص، وحددت كل التفاصيل اللي فيه. انا مش عارفه هي مش باينه ليه، بس المهم بدأت ان انا الون. بعد كده هو لونه ابيض، فقررت ان انا الونه باللون الابيض، وبعد كده هحدده بقلم تحديد اسود ماركر. خلي بالكم انتوا بتحددوا، لان القلم بيبقى يعني مثلا سنه تخين،
فمثلا ايه تخرجوا برا الرسم وكده، فطبعا نخلينا مركزين شوية. بدأت ان انا الون طبقة من اللون الابيض للقطة كلها، وبعد كده حددت بالقلم الماركر، وطبعا استنيتها تنشف تاني، وبعد كده لونت طبقة كمان من اللون الابيض. هو الطبقة الاولى اصلا واضحة، بس انا حبيت يبقى في طبقتين من اللون الابيض عشان يكون منور اكتر. نيجي بعد كده للكوباية عمل البرطمان ينشف. بدأت ان انا اعمل اللي هي الكريم اللي نازلة دي، رسمتها بالقلم الرصاص الاول، وبعد كده اشتغلت بقلم في الماستر او قلم تحديد. استخدموا اي حاجة متوفرة عندكم تديكوا نفس الافكت او نفس التأثير يعني. في الكوباية بدأت ان انا اعمل دوائر، استخدمت مسطرة الدوائر عشان اعمل عيون الكيك او الكب كيك اللي عندنا، ولونت العيون كلها باللون الاسود. وبالنسبة للكريمة او الصوص اللي نازل دوت، بدأت ان انا اعمله بالوان مختلفة، برتقالي، اصفر، بامبا، احمر، ازرق وكده يعني. بدأت ان انا اخليه الوان مختلفة عشان يبقى شكله احلى وبس. مش احتاجت غير طبقة واحدة بس في الالوان، لان هو اصلا عندي الاساس ابيض، فمش هحتاج ان انا اضيف كذا طبقة، والالوان ظاهرة وكويسة جدا. دي يعتبر بعد ما نشفت شوية. اللي احنا بعد كده ما لونا العين هنستنى لما تنشف خالص عشان نبدأ نعمل الإضاءة بتاعتها. هنستخدم اللون الأبيض في ان احنا نعمل دائرة صغيرة ودائرة كبيرة، والدائرة الكبيرة هتبقى فوق والصغيرة تحت. طبعا هنعمل رموش وحواجب، وبكده يكون جاهز عندنا الكوباية. تقدروا تستخدموه في ايه؟ مثلا تحطوا ديكور للمكتب، تستخدموه في تنظيم الفرش، تنظيم الأقلام، اي حاجة انتوا حابينها، فهيبقى حلو جدا. نيجي بقى للبرطمان بعد ما نشف كويس. بدأت ان انا اعمل بقى الطبقة التانية والون كل التفاصيل. فلونت مثلا الودان بتاعته بلون البامبا من جوه، والخدود والعيون بالاسود، وعملت لها داي. وحبيت حوالين البرطمان زي الصورة بالظبط ان انا اعمل اضاءة باللون الذهبي، بس انا مش كان عندي ذهبي، فبدأت ان انا اعمله بالاصفر، فطلع شكله حلو. وده شكل البرطمان حلو جدا. كان نفسي بس يكون عندي لون ذهبي، كنت هعمل اللي هي الاضاءة دي بالذهبي عشان تبقى نفس لون الغطا، لون السبراي. فالمهم يعني مع المتاح عملته اصفر. هو ظاهر اكتر في الحقيقة لان الكاميرا مش موضحاه. نيجي بقى لاخر حاجة اللي هي الولاعة. بدأت ان انا اعمل اللون الاخضر الفاتح ده، فلونتها. وبعد كده هعمل مجموعة ورود صغيرة. هستخدم القلم الدوكو الابيض، هو اسمه قلم دوكو ابيض، اللي هو بيبقى عامل زي السبراي كده بالشكل ده. هرجه كويس، وبعد كده هبدأ ان انا اعمل نقطة من اللون الاصفر، وهعمل حواليها زي خطوط كده بشكل عشوائي، هيديني شكل الوردة. هنعمل بقى على كل الولاعة، وهنستنى طبعا لما تنشف كويس. مساحة الولاعة من المساحات الصغيرة جدا، اللي هو ما جربتش ان انا ارسم عليها حاجات كبيرة، فقلت انا هعمل مجموعة ورود مش اكتر. بس ممكن بعد كده نجرب ان احنا نرسم عليها اشكال كبيرة او احجام مختلفة، فاكيد هجرب بطريقة مختلفة. لو انتوا وصلتوا هنا الفيديو بليز حطوا لايك لو مش حطيتوا لايك، وقولوا رايك طبعا في الكومنتات، ببقى سعيدة جدا لما اسمع ارائكم. وقولوا لي اكتر حاجه عجبتكم في الرسومات اللي احنا رسمناها او الاشكال اللي احنا رسمناها على البرطمان او الكوبايه البلاستيك او الولاعه. هو انا صراحه اكتر حاجه عجبتني اللي هو البرطمان، حسيته لطيف جدا. المهم تقدروا تحطوا فيه وشتين، تقدروا تحطوا فيه مثلا دبابيس مكتب، مشابك وهكذا. رجعت تاني اكتب هنا كلمه هاي على البرطمان وبس كده. يعني اي اضافات بسيطه بتخلي شكل الحاجه حلوه، وحبيت يكون بالشكل ده، مش حبيت اكتر تفاصيل، حسيت هو كده لطيف مش محتاج حاجة. المهم بعد ما ينشف تقدروا تستخدموه. هو بس اهم حاجة يعني ما نجيبش عليه مية، لان لو جه عليه مية طبعا كل ده هيضيع، الالوان هتتشال، ممكن الجبس والغيره يدوبوا، اكيد هيدوبوا، فاحنا نحاول ما نجيبش عليهم مية. ودي شكل الولاعة، هي الوحيدة اللي لسه ما نشفتش لان انا كنت بحط نقطة صفراء كبيرة، فمستنياها تنشف كويس. بس نسبيا كنتيجة وكأول مرة ارسم على الولاعة فهي حلوة جدا. وبكده يا حلوين نكون وصلنا لنهاية الفيديو. أتمنى الفيديو يكون عجبكم وحبيتوه وتكون تجربة لطيفة. أشوفكم إن شاء الله في فيديوهات تانية وجديدة. مع السلامة.